اذكر نوع من انواع الطيور آكلة اللحم. اخذه هو كبس. احمد، اذكر نوع من انواع الطيور التي تأكل اللحوم. الصقر. الصقر. الصقر، نعم، وهو ثاني احتمال. ست أسيل. النسر. نعم. النسر ياكل لحم؟ اي. لا. اي. خلينا نشوف. النسور، النسر، نعم، اعلى احتمال وهو الاول. اخذته. تقدرين تقررين يا اما نروح وياكم نلعب او تحوليه على عائله ادهم، شو تقررين؟ شو تقررون؟ لا نلعب. انتوا تلعبون، يلا روحي. وتفضل استاذ احمد. يلا يا ست اسيل وست رباب. ست رباب، السؤال جميل وواضح وحلو. اذكري نوع واحد من انواع الطيور آكلة اللحوم. عنقاء. ها؟ عنقاء. عنقاء. العنقاء. خطأ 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 خطأ. داليا. نعم. يلا، نوع من انواع الطيور التي تأكل اللحوم. قلنا النسر والصقر وبعد. اها اها. لا، كل واحد الوحده بعدين. وحدي وحدي. لا يلا على كيفك. وقت. لا، اكسين ادهم. عائله ادهم ممكن ان تشاور الان فيما بينكم. داليا. رافي، استاذ رافي. نعم. السؤال واضح، سؤال بسيط. اذكر لي نوع واحد من انواع الطيور التي تاكل اللحم. البوم. ها؟ البوم. البوم. خلينا نشوف. البوم. برافو برافو برافو. ثالث احتمال. وانت شو تقولين ست اسيل؟ الخفاش. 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 الوطواط. الخفاش. خطأ، آسفين جدا. راح نروح إلى فريق أو عائلة أدهم. نشوفوا بعد من الآخر. يلا يلا. ست بيداء، اذكري لي نوع من أنواع الطيور آكلة اللحوم. طائر النورس. نعم. طائر النورس. طائر النورس. النورس محمد. نعم، النورس. النورس. نورس. نورس. نعم. يا سلام على النوارس. النوارس البيضاء التي تطير على نهر دجلة، مو صحيح؟ يا الله، هاي تاكل طيور. ها، خلي نشوف الأستاذ أحمد هو اللي يقرر. يا اما ياخذ من عندكم طائر النورس او هو يقول شيء اخر. استاذ اروح ويا مجموعتي والله؟ واختار طائر النورس. اكيد. اكيد ان شاء جواب الله. نهائي. ان شاء الله. جواب نهائي. خلينا نشوف. طائر النورس. طبعا طبعا النورس ياكل اللحوم، انه ينزل يغط ويطلع له في السمكه وياكلها.